عسلامة جماهير النادي الافريقي ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم عندنا برشا اخبار جديدة تخص الاحمر والابيض، خاصة على مستوى الانتدابات وتحضيرات الموسم الجديد. لكن كالعادة ما تنساش تخلي subscribe وشجعونا ب like. بعد ما حكينا في فيديوهات سابقه على المهاجم الكاميروني تاديوس اللي امضى رسميا مع النادي الافريقي لمدة 3 مواسم، اليوم عندنا برشا تطورات جديدة مهمة في نفس الفريق اللي هو الملعب المالي. المدافع المالي اسماعيل سيمبارا وصل اليوم لتونس تمهيدا لاتمام صفقة انتقاله للنادي الافريقي. وبالنسبة للعباد اللي ما تعرفش اللاعب هذايا يجي ونحكي لكم عليه. سيمبارا عمره 28 سنة ويلعب في محور الدفاع، طوله متر 87 ويعيطوا له في مالي The Rock بسبب القوة نتاعو في خط الدفاع. واللاعب هذا عنده تجربه افريقية مهمة برشا، وين الموسم الماضي لعب في دوري ابطال افريقيا مع الملعب المالي وبرز خاصة في مواجهة الترجي في مباراة الذهاب في تونس، وين الملعب المالي فرض التعادل على الترجي بنتيجة 0-0، وفي مباراة الاياب في مالي ربحوا 1-0. وهكا الملعب المالي واصل المشوار نتاعو في دوري ابطال افريقيا ويوصل دور الربع النهائي قبل ما يخرج contre سان داونز اللي توج بعد ذلك باللقب. وبالنسبة لموضوع كوسيلة بوعاليا الحقيقة ما حبيتش نحكي عليه، اما حسب الشيء اللي قاعد نرى فيه تلزيت اني نحكي في الموضوع. ذكروا انه كوسيلة بوعاليا انهى العقد نتاعو مع الترجي بالتراضي، الشيء هذا خلى برشا من جماهير النادي الافريقي طالب بانتدابه. اكيد كل واحد فينا عنده وجهه النظر نتاعو، لكن يجيو نغزروا لها بنظره واقعية. الإدارة قاعدة تلوج في حل الصيغة المالية في عقد نعيم السليتي اللي déjà طلب 70 مليون كراتب شهري، فما بالك كوسيلة بوعاليا واللي الأكيد إنه الراتب نتاعو باش يكون أعلى برشا. يعني حسب وجهة النظر نتاعي الشيء هذا مستبعد برشا، والإدارة ماهيش طرحته أصلا، خاطر السياسة اللي قاعدة تعتمد فيها إنها تصرف قد الميزانية باش ما توصلش تطيح في مشاكل وقضايا كما صار مع المرتزقة نتاع قبل. نكملوا في سكة الانتدابات، والنادي الافريقي وصل الاستثمار في شبانه ويتم التوقيع مع الظهير الايسر محمد علي شوشان عقد احترافي لمدة 5 سنوات. تعديو تو نحكيو على التحضيرات، والنادي الافريقي لعب مباراة وديه contre ساقية الداير واللي وفات بنتيجة 3-2، زاد كيف كيف مباراة وديه اخرى ضد الاتحاد القرطاجني اللي وفات بنتيجة بياري مقابل حتى شيء. لهنا يكون وصلنا لاخر الفيديو، ما تنساش تخلي subscribe باش توصلك اخر الاخبار وشجعونا ب like. السلام عليكم.